ازاي السلوك لما يتغير بيغير شعور. في رمضان ايه سلوكنا في رمضان؟ انك صايم، مش بتاكل، مش بتشرب، مواعيد صحيانك متغيرة، مواعيد نومك متغيرة، في سحور، في افطار، غير الايام العادية خالص. طب ده بيعمل ايه؟ بيغير شعوري ازاي؟ الوقت اللي انا ببقى عطشان فيه ده هو نفسه اللي بيخليني ابقى منتظر جدا كوبايه الميه اللي انا هشربها وقت الفطار، بحيث ان شعوري ناحيه كوبايه الميه ديت في الايام العاديه هو اتغير تماما وقت الفطار، بان كوبايه الميه دي بقى طعمها حلو قوي. ودي طريقه في علم النفس الحديث اسمها صيام الدوبامين، ان الحاجات اللي انا اتعودت عليها، طعمها اتعودت عليه، هي حاجات بالنسبه لي عاديه، بالنسبه لي روتيني العادي اتعودت عليه، اكلي العادي اتعودت عليه، بيجي وقت رمضان بيعلمني ان انا الحاجات اللي انا صايم عنها دي وكنت متعود عليها انها حاجه عاديه، لا بتيجي في رمضان شعوري ناحيتها بيتغير. بيبقى الوقت بتاع الفطار ده انا مستنيه قوي، فرحان بيه جدا، طعم كل حاجه في بقي احلى بكتير من الايام العاديه. اللمه، الحاجات اللي احنا ما كناش حاسين بقيمتها في ايام تانية لما بنبقى قاعدين بنتغدى مثلا مع بعض مع اهلنا، لا في رمضان هو ليها طعم تاني، ليها احساس تاني.